عليكم ورحمة الله. كي دايرين المتتبعين ديالي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، وصليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. حلاوة حلاوة انتي فوق ما يلا فوق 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 فوق. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. الخوت في التعليق، الله يجازيكم بخير. كما قلت لكم الخوت، ان شاء الله باذن الله تعالى عاوتاني اليوم نجاوب على شي اسئلة ديال شي متتبعين ديالي. والدجاج ديالي ها هما تبارك الله، ها هما كيدابزو. ها شفتوا، ها شوف شوف الدبزه كي دايرة، شفتي؟ ها ماشي كيجري على شي. ايوا قلت لكم الدجيجات عاوتاني ديالي ان شاء الله ها هما. مع علاش كيدبزوا دابا هكذا؟ حيت سديت على شي وحدين في واحد البلاصة، وسديت على شي وحدين في البلاصة واحد البلاصة، طلقت ليهم دابا، طلقت ليهم باش سميتو باش ياكلوا ويدوروا شوية. ايوا ساعة خرجوا كيدبزوا ليا. يلا زيد زيد صافي، يلا شوف شوف يلا. ايوا بلاتي، هاك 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 هاك. هاك لهم شوية ديال الزرع عاوتاني. ما خلاوني حتى نعطيهم الزرع، سبحان الله العظيم. يلا بلاتي بلاتي، ايوا بلاتي، الله يهديكم. يلا صافي سير، يلا تين. كما قلت لكم الخضرة عطيتهم ثاني كلشي داكشي اللي جمعت في الكوزينة، زدت لهم الزرع دابا حيت تقادت ليا النخاله عاوتاني، خصني نجيب لهم ثاني النخاله، حيت النخاله مهمة تكون عندهم، حيت كدير لهم الماء سخون والنخاله تبارك الله راه كتنفعهم. فرحوا دابا ملي طلقت ليهم حيت كنسدد عليهم. قلت لكم سبحان الله العظيم. واحد الاخت قالت لي بغات دير الدجاج فوق السطح، قالت لي خايفة من زعما، قالت لي كيفاش كتشطبي ليهم وكيفاش كتنقي ليهم. اش غنقول لكم، راه ضروري تصبروا الا بغيتو الدجاج وبغيتو البيض وبغيتو سبحان الله العظيم تلقى الخير ديالك في دارك. راه سميتو راه سبحان الله العظيم ضروري تصبر. واحد النهار راه ما غاديش تشطب ليهم، يومين 3 ايام، بعد الاخر كتجيب لك حتى السيمانة. المهم خص اللي يكون عندهم ناشف داك الماء ما يبداش يتكب تما باش ما يديرش الريحة، حيت ما فيهم حتى شي مشكل. غير كما قلت لكم، غير الماء خاص ما يكونش يتكب ليهم تما حداهم. الا كيتكب داك الماء راه تما هو اللي فيه دابا المشكل. اما الا بغيتي تشطبوا راه كتشطبوا عادي وكتنقيوه. ايوا ومن الاحسن الا درتو، الا لقيتو كيفاش ديروا داك الجليج والبلاصه اللي غتسدوا على الدجاج، حيت انا ما عنديش الجليج. شفتي عندي انا الضاله هكا دايرة، هي حرشه وخا تشطبها هكا اللون ديالها سبحان الله العظيم. راه شطبت كلشي اللي شطبت ليهم البارح هاد البلاصة، واني باقي ليا واحد 2 بلايص اخرين مازال ما شطبتهم. كل نهار كنشطب شوية. كما قلت لكم سبحان الله العظيم ضروري من الاحسن ديروا ليهم الجليج في البلاصة فين غادي ديروهم باش تقدروا تشطبوه وتسيقوه كاع. الا لقيتو تسيقوه راه مزيان سبحان الله العظيم. شوف شوف شفتوها، شوف راه مشاو كيدبزوا تما، حيت هذوك كما قلت لكم. الله يستر وليدي، الله الا الله يستر. هذا راه بغا غير يصدعني ياكل. ها شوف شوف مدبزه كلهم، حيت كما قلت لكم دابا سديت على هادو من هنا شحال من نهار ما عمرهم ثاني. ما شاء الله وصافي، والله الا ما شاء الله كيضحكوا. كما قلت لكم سبحان الله العظيم الدجاج راه ضروري تصبروا ليهم، ما غاديش يكون نقي تحتهم 100% الا درتو كما قلت لكم هكا. ديروا داك الجليج، ديروا الجليج وديروا له البلاصة فين باش الا تشطبتوه نقيتوه. بال grattoir هكذا صافي كيتنقى، وكتعاودوا ديروا سميتو، تتعاودوا ديك الساعات سبحان الله العظيم هذا تسيقوه ماشي مشكل. اما الا كان بحال هكا عندي انا كما قلت لكم السيم غير ديال الفورمة تاع الضاله هي هذه، ما عنديش انا الجليج. والله يسر ان شاء الله، الله يجيب التيسير نديرو ريحه حتى حنا الجليج. ايوا شفتوا، ها شفتوا كي دايرين، ها هما فين كيدابزوا راهم. يلا ايوا ان شاء الله يكون خير باذن الله تعالى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. بارك الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. اللهم بارك وزد في ذلك يا رب العالمين. شفتوا كاين غير مدبزه اليوم. يلا سير الله يستر وليدي، الله يستر، الله يهديكم. يلا كنتمنى ان شاء الله الخوت يعجبكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله باذن الله تعالى. ما تنساونيش ان شاء الله من واحد ال like وصلوا على النبي في التعاليق. يلا السلام عليكم الى فيديو قادم باذن الله تعالى.